ازيكم يا اصحابي، اخباركم ايه؟ يا رب تكونوا دايما بخير. النهارده يا جماعه عندنا حبه اخبار جامده قوي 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 عن بلوكس فروت. بس قبل ما نبدا نقول الاخبار دي، انزل دلوقتي اشترك في القناه وفعل زر الجرس وتابع فيديوهاتي، علشان انا قررت خلاص اعمل الجيف اواي التانية على القناه بتاعتي. طبعا يا جماعه انا كنت عامل جيف اواي على 500 روبوكس وفاكهه الكنترول، تمام. والجيف اواي دي خلصت، والجيف اواي التانية زي ما وعدتكم كل جيف اواي هتكون اقوى من اللي قبلها. تمام، انا كنت عامل جيف اواي على 500 روبوكس، الجيف اواي التانية هتكون على 2000 روبوكس، تمام. وهيكون على فاكهة بيرم، اي فاكهة بيرم انت عايزها انا ممكن اشتريها لك. فبس يا جماعة هي دي الجيف اواي التانية ان شاء الله، والجيف اواي التالتة هتكون اقوى من كده بكتير. طبعا يا جماعة شروط الجيف اواي دي سهلة جدا، انت تنزل دلوقتي تشترك في القناة وتفعل زر الجرس وتتابع فيديوهاتي، تمام. اهم شرط يا جماعة تكتب لي اسمك في الكومنت، علشان لو انت كسبت معايا اعرفك واعرف اتواصل معاك. طبعا يا جماعه اول حاجه هنتكلم عليها في التحديث الجديد ده الفواكه اللي هتنزل. الفواكه اللي موجوده اصلا يا جماعه عندك هنا هم حوالي 41 فاكهه، تمام. فالفواكه اللي هتزيد كام؟ وهيكون موجود توتال 44 فاكهه، ده معناه ان في 3 فواكه هيزيدوا في التحديث بتاع يوم 29. فده معناه ان في 3 فواكه زياده. 3 فواكه زياده دول هيكونوا فاكهه الاوني، تمام، وفاكهة السيليستيال، ومعانا التحديث بتاع فاكهة الدارك. طبعا يا جماعة فاكهة الدارك أصلا نزل لها تريلر من اللعبة، تمام. وطبعا في ناس طلعت قالت إن دي مش فاكهة الدارك خالص. لا يا جماعة دي فاكهة الدارك، وحتى في ناس من الأونرات أصلا بتوع بلوكس فروت طلعوا قالوا إن ده مش سيف جديد مثلا، أو زي ما الناس كانت بتقول، الناس فكروا إن ده سيف جديد ودي مثلا فاكهة الشادو أو أي حاجة من الحاجات دي. لا، ناس من الأونرات طلعوا قالوا إن دي فاكهة الدارك. وعايز اقول لكم طبعا ان فاكهة الدارك يا جماعة بعد التحديث هتنزل وهيكون معاها سيف شكله جامد جدا. حاجة كمان ان الفواكه الجديدة اللي هتنزل كلها حرفيا هتبقى نادرة جدا جدا جدا، فحرفيا اللي هيكسب اي فاكهة من الفواكه الجديدة دي هيكون محظوظ، لان الفواكه دي حرفيا جديدة جدا. وعندك مثال مثلا زي فاكهة اليتي، تمام. فاكهة اليتي دي كانت أول ما نزلت كانت نادرة جدا وكانت غالية، وطبعا أتوقع برضه إن فاكهة الدارك يعني سعرها في الروبوكس هيكون ضارب لفوق، فأي حد معاه دارك يعني بلاش تتريد بيها دلوقتي، اتقل بعد التحديث هتكون أغلى من كده بكتير. حاجة كمان عايز أقول لكم كمان عليها إن هيكون في تحديث جامد جدا برضه لفاكهة إيه، يعني حرفيا انتوا كلكم هتتصدموا. فاكهة الكاتسوني يا جماعة هينزل لها تحديث جامد جدا، وايه التحديث ده؟ هيكون فيه مهارة هتتحدث في فاكهة الكاتسوني، هتكون شكلها جامد جدا. بس انا برضو مش عارف بصراحة الأمانة دي هتبقى مهارة ولا دي ممكن تبقى ميوتيشن تالت، ودي حاجة مش متوقعة أصلا في التحديث ده، تمام. عايز اقول لكم على حاجة كمان يا جماعة، احتمال في 2026 اللعبة أصلا طلعت استفتاء ان انتوا عايزين ايه يتعمل في بلوكس فروت في 2026، فالاغلبيه اختاروا ان هم يعملوا العالم الرابع. حرفيا 2026 مليانه اخبار في ماب بلوكس فروت، ويبقى فيها تحديثات جامده جدا جدا جدا، وكلها اخبار تحمس. ومعانا اخر تحديث يا جماعه بيقول لك ان هم هيحدثوا جيتار بروك. انا مش عارف الموضوع ده صح ولا لا، بس احتمال يحدثوا الجدار بتاع بروك في اللعبه، تمام. حاجه كمان يا جماعه، فاكهه الدراجون نزل لها لون جديد في البوت ده، تمام. حرفيا اللون ده خلى شكل الفاكهه جامده جدا، فحرفيا انا لو معايا فاكهه الدراجون وش في ثانيه هروح اشتري اللون ده. فبس كده يا جماعه الفيديو خلص. أنا حاولت اجمع كل الابديتس اللي نزلت او الحاجات اللي لسه شغالين عليها في ماب بلوكس فروت، تمام، في وقت صغير جدا، تمام، علشان بس وقت الفيديو ما يكونش طويل عليكم. وعارفين انا جبت لك الخلاصة كلها، ولو اتفرجت على فيديوهات تانية هتلاقي نفس الكلام اللي انا بقوله بس بتمطيط شوية، فعشان بس ايه في ناس كانت عندي بتشتكي من وقت الفيديو، فانا بحاول ما اطولش وقت الفيديو على قد ما اقدر. طبعا يا جماعة انا شايف يعني ان ايه، طالما نزل تحديثات وحاجات جامدة قوي كده، ما ينزلوا شوية اكواد جديدة بقى، فاهم؟ عايزين ننزل اكواد في ماب بلوكس فروت، لان بصراحه بقالنا فتره ما نزلناش اكواد في ماب بلوكس فروت، بس مش بايدي والله، لان ما فيش اصلا اكواد نزلت في ماب بلوكس فروت خالص. زي ما انتم عارفين لو نزل حاجه في ماب بلوكس فروت اكواد او اي حاجه من الحاجات دي، انا اكيد هنزل اول باول. وانت اول مره تشوفني انا عامل سلسله اكواد في ماب بلوكس فروت حوالي 6 اجزاء، وفي فيديو كامل تجميع الاهم اكواد في ماب بلوكس فروت، تمام. هسيب لك اللينكات دي اسفل الفيديو لو انت حبيت تبص عليهم، تمام. واكيد زي ما بقول لك لو نزل اكواد في ماب بلوكس فروت هنزل الاكواد دي اول باول. فبس كده يا جماعه الفيديو خلص، اتمنى يكون الفيديو عجبكم. ولو انت وصلت لحد النقطه دي في الفيديو اكتب لي بيندو في الكومنت، وفرصه ان انت تكسب في الجيف اواي الجايه تكون فرصه اكبر شويه. فدوس لايك على الفيديو، انا مش بجيب المعلومات دي بسهوله والله، فقدر تعبي ودوس لايك على الفيديو واكتب لي كومنت حلو كده زيك. فبس كده يا جماعه، ويلا يا جماعه مع السلامه.